مرحبا بكم في الفيديو رقم 42 من دروس شيم اورغانيك على قناتكم قناة دروس. في الفيديو ان شاء الله غادي نشرحوا ريبريزونطاسيون دو فيشور. اذا ريبريزونطاسيون دو فيشور، اولا في البدايه تكون عندي لا موليكول ممثله بتمثيل كرام سي او 2 اش او اش ان اش 2 اش سي اش 3. اذا هذه هي لا موليكول اللي غادي نعطيوها ريبريزونطاسيون دو فيشور، هذه ممثله بتمثيل كرام. اذا في بدء الامر، اول امر كنعملو من قبل ما كندير ريبريزونطاسيون دو فيشور لاي جزيئه، اولا كنديتيرميني لا شين برينسيبال، كنحدد لا شين برينسيبال، كنحدد السلسله الرئيسيه. اذا لا شين برينسيبال في هاد لا موليكول هي هذه. اذا كيف ما تلاحظوا سي او 2 اش سي اش 3. ثاني امر كندير نيميروطاسيون دو لا شين برينسيبال، كندير ترقيم السلسله الرئيسيه، والترقيم ضروري خصو يكون صحيح. اذا كنبدا من الكربون سي او 2 اش هي لا فونكسيون برينسيبال 1 2 3 اي 4. هذا اول امر. ثاني امر انني نعرفوا القواعد ديال ريبريزونطاسيون دو فيشور. اول امر خص لاشين برينسيبال تكون دون لو بلون اي دو ميم كوتي، يعني السلسله الرئيسيه نتاع الجزيئه اللي غادي تعمل ليها ريبريزونطاسيون دو فيشور خصها تكون في المستوى وفي نفس الجهه، كتكون بهذا الشكل. كما كتلاحظوا الروابط اللي كتربط ما بين ذرات الكربون تكون دون لو بلون و دو ميم كوتي، يا اما في هذه الجهه يا اما تكون في هذه الجهه الاخرى، يعني ضروري خصها تكون دون لو بلون اي دو ميم كوتي. ثاني امر بالنسبه لهاد الريبريزونطاسيون دو فيشور ان لوبسيرفاتور ريغارد لا موليكول دو كوتي اوبوزي دو بلون دو لا شين برينسيبال. انني مني كنحدد لا شين برينسيبال كندير لوبسيرفاتور دو فيشور كيكون في الجهه المعاكسه نتاع السلسله الرئيسيه. اذا السلسله الرئيسيه عندي بهذا الشكل، ما غاديش نجي ندير لوبسيرفاتور في هذه الجهه، خصني نديرو في الجهه الاخرى، يعني الجهه المعاكسه. اذا كنرسم لوبسيرفاتور دو فيشور، هذا كيتسمى اوبسيرفاتور، هذه لا مان دغوات ديالو، هذه لا مان غوش. ثاني امر، ثاني قاعده في ريبريزونطاسيون دو فيشور ان لوبسيرفاتور ريغارد لو كربون دو بلو بتيت انديس، انها الملاحظ كيشوف الكربون صاحب اصغر رقم في الترقيم. اذا كيف ما كتلاحظوا الكربون صاحب اصغر رقم في الترقيم هو الكربون رقم 1. اذا لوبسيرفاتور غادي يشوف الكربون رقم 1، ومن بعد كندير ريبريزونطاسيون دو فيشور. اول امر في هاد فيشور لا شين برينسيبال كتمثل بإن فيرتيكال، يعني بخط عمودي. هذه هي لا شين برينسيبال. عندي السي او 2 اش الفوق، يعني كنا كندير السي او 2 اش. عندي السي اش 3 في الجهه السفلى من الجزيئه، كندير السي اش 3. بالنسبه لهاد اش و اش و ان اش 2 اش كنمثلهم بنفس الطريقه ديال النيومان، يعني في الجهه اليمنى وفي الجهه اليسرى. اذا اش غتكون بالنسبه للوبسيرفاتور في لا دغوات، اذا كنجي كنرسم هنايا ليزون اش في لا دغوات. بالنسبه ليا كندير ليزون اش. او اش بالنسبه للوبسيرفاتور في لا غوش، كيف ما كتلاحظوا في لا غوش في الجهه اليسرى كنجي هنا كنرسم ليزون او اش. بالنسبه لان اش 2 بالنسبه للوبسيرفاتور في لا دغوات، اذا هنا كنجي كنرسم في الجهه اليمنى كندير ليزون ان اش 2. اش بالنسبه للوبسيرفاتور في لا غوش كيف ما كتلاحظوا نرسم هنايا ليزون اش. بالنسبه لهاد الروابط اش و اش، يعني كيف ما كتلاحظوا يعني كنرسم هكاك فيها جوج ديال الروابط، ولكن كيتعتبروا بحال خصك ترسمهم في نفس المستوى، يعني كخط واحد. كذلك الامر بالنسبه لان اش 2 اش، يعني كخط واحد. هذا كيتسمى ريبريزونطاسيون دو فيشور. اذا ننتقلوا الان الفيديو التالي اللي تلقاو الرابط ديالو اسفل الفيديو، اللي غادي نعطيو فيه الحالات الممكنه اللي تقدر تواجههم في الاكزام، يعني في الامتحان. يعني ما كيجيش يعطيك جزيئه يعني جاهزه، يعني كيف ما كتلاحظوا هذه الجزيئه هي متوفره فيها جميع الشروط، يعني لاشين برينسيبال دون لو بلون اي دو ميم كوتي. يعني في الحالات اللي كتواجههم كتكون الجزيئه ما كيعطيهاش جاهزه، كتكون ناقصا فيها هاد الشروط. يعني غادي نشوفوا كيفاش كترد الجزيئه يعني قابله لتمثيل كرام.